عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 811، وهي الحلقة الثانية في موضوع التدخين لا يفطر الصائم. في عصرنا الحالي احنا طبعا تعرضنا للعصر العثماني والجدل الذي ثار عندما ظهر التدخين بين مؤيد من الفقهاء، بين معارض ومحرم من الفقهاء، وبين الجماعة اللي هم أحلوا التدخين في العصر العثماني. لما ظهرت الدولة السعودية بقى وبنفوذها وببترولها، وانتشرت الوهابية هنا وهناك، أخذوا موقفا صلبا في البداية من موضوع التدخين واعتبروه حراما، وهاجموا من يبيح التدخين بألفاظ قاسية. وبسبب نفوذهم بقى اتعملت مؤتمرات كتيرة في تحريم التدخين، واستجلبوا طبعا بقى علماء أو فقهاء بقى من مصر وغيره، واتعملت هيصة قوي يعني حول تحريم التدخين. كما يا أخي لو أن كل يعني كل المشاكل اتحلت، ويعني الدنيا ربيع والجو بديع وقفل لي على كل المواضيع، وما عادش في بقى الا حكايه التدخين والناس اللي بتدخن، فنعمل مؤتمرات وهكذا الى اخره. يعني كما لو ان بقى يعني الدوله السعوديه التي وقفت ضد التدخين بهذه القوه، يعني هي دوله مثاليه وقائمه على العدل وتعطي الناس حقوقها وقائمة على السلام وتنشر السلام والرخاء في العالم. طبعا ده لا، ده هي محور الشيطان. طب اشمعنى يعني محور الشيطان يجي ويحط دماغه في حكاية تحريم التدخين؟ يعني ده كلام يعني ده كلام فارغ. وبعدين يجي طبعا يمسكوا بقى يستغلوا العلماء اللي هم جهلة الفقهاء اللي موجودين في مصر وغيرهم، ويعملوا بهم مؤتمرات. وطبعا الناس دي كلها هتكون مبسوطة أوي، هتروح في مؤتمر في أوروبا وعايشة في فندق 5 نجوم أو 9 نجوم، وبياكلوا وبيشربوا وبيدخنوا سرا، وبعدين يقول لك حرام التدخين. ده حكاية يدخنوا سرا دي هيدخلنا على النفاق في موضوع التدخين. يعني عبد العزيز آل سعود اللي أنشأ الدولة السعودية الثالثة، لما جه وفتح جدة، بتوع جدة كانوا قبل ما يخضعوا للحكم السعودي كانوا تجار بيستوردوا الدخان. فابتدى حصل نوع من انواع الكومبرومايزنج، يعني نوع من انواع الديل، نوع الاتفاق، ان هو ماشي يعني خلينا كده احنا هندفع ضرائب، فسمح ليهم. وابتدى بقى يعني نوع بقى من انواع النفاق، ان الفقهاء يقول لك حرام لكن الدوله تتساهل عشان خاطر مصلحتها في هذا. وابتدى بقى اكتشفوا ان حكايه استيراد الدخان ده بيجيب يعني خزينه، او اللي يجيب عبد العزيز ال سعود فلوس كتير قوي. وابتدى بقى نوع من انواع الفصل بين الشعب وبين الاسره. الاسره تعمل اللي هي عايزاه، مش بس التدخين، تدخن وتعمل كل الموبقات الى اخره. وطبعا في امراء سعوديين اتقبض على بعضهم في لبنان بسبب تهريب، مش السجاير، المخدرات الصعبة يعني. والملك فهد عليه سحائب الرحمة والرضوان كان بقى في موضوع استيلاء جهيمان العتيبي على الحرم، كانت مشكلة كبيرة، وكان ناسي نفسه وجه تحت الكاميرا وهو عمال بيدخن، وكان مشهورا بالتدخين. اذا بقى هنا بقى نوع من انواع النفاق. يعني انت بتقول العلماء بتوعك بيقول لك ان حرام التدخين، وبتعمل مؤتمرات كذا وكذا، وانتوا بتدخنوا. بتضحكوا على مين يا اخوانا؟ آه انا هقول حاجه وانا اسف هقولها، يعني هقرا هذه القصه والدموع في عيني. هي القصه ديت رواها ناصر السعيد في كتابه تاريخ آل سعود صاد 541، ونضطر لذكرها بكل اسف. بيقول ايه؟ ولدينا القصة الكثيرة بالأسماء عن أفعال آل سعود التي في منتهى الإباحية، لا تصدهم أن يجعلوا من عقوبة المدخن الدخان أكبر من عقوبة مرتكب الدعارة في بناتهم. ونوادر آل سعود في ذلك كثيرا. يختارون قصة الأميرة المعروفة التي اغتصبت أحد الشباب بعد أن اختطفته من الشارع العام
ولما قضت شهوتها معه وجلس القرفصاء يستعيد أنفاسه، وأخرج سيجارة بطريقة لا شعورية وبدأ يدخنها. هاجمته الأميرة وانهلت في وجهه صارخة مرددة شتائمها بقولها الشهير: تشرب المخزي في حوينا يا خاين، أي تدخل الدخان في بيتنا، والدخان هو الشيء المخزي من الخزي. جايز يكون كلمة المخزي أنا ما أعرفش، مش عارف بنطقوها إزاي. يعني إذا ليس في اختطاف الأميرات للمرة واختطافان الرجال الأبرياء أي خزي أو شيء مخزي. المهم أن الأميرة استدعت هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وسلمت لهم الشاب بتهمة تدخين المخزي أو المخزي. ولما سأل أحد أعضائها قائلا: ما الذي جاء بهذا الشاب للقصر يشرب الشيء المخزي أمامك يا أميرة المؤمنين؟ قالت له الأميرة: إني وجدته في الشارع يسير بمفرده فأعجبت بشكله فأجبرته على الركوب لأوسع به صدري باللعب عليه، لكنه لم يحسن اللعب معي بل بقى متقرفصا وكأنه خائف مني أن آكله، ومع ذلك يشرب المخزي في حوينة. فأخذه رجال الدين وسلموه الشيخ عمر بن حسن رئيسهم، الذي أمر بتأديبه بجريمتين ارتكبهما الشاب: الأولى عدم إحسان الشاب اللعب مع الأميرة، الجريمة الثانية تدخين المخزي أو المخزي في حويتها، أي تدخينه الدخان في قصرها. يقول: هذه قصة حدثت عام 1946، وذلك قبل أن نبدأ الأمراء الآن باستيراد الدخان الأمريكي ليصبحوا وكلاء شركاته. ده ما كتبه ناصر السعيد في تاريخ آل سعود في الكتاب بتاعه. طبعا كان الكلام ده في الستينات. طبعا احنا ننكر هذه الرواية، احنا نشجبها، احنا نرفضها قبل الأكل وبعد. أهلا وسهلا بكم أحبتي وبرنامجكم لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.